الشعب، امام الناس. مدير الحسابات امام الناس. وتشوف الوقت طبعا. لا، انا اريدها امام الناس. لا، هو انت شوف انا واحد ماشي على راسي 3 ملايين. رحم الله والديك، رحم الله والديك، 3 ملايين. يعني وصل 5 6. كم واحد انتم؟ كم عضو؟ 31. كم عضو؟ 31. 3 في 31. اغير الدستور؟ تقدر تتنازل عن راتبك؟ استاذ علي، استاذ علي، بس سؤال استاذ. مطالب الجماهير، مطالب الجماهير. استاذ علي، استاذ علي، التزام التزام بالجلسه. اسمعك. مطالب الجماهير وحده وكلكم تعرفوها. مطالب الجماهير وحده وكلكم تعرفوها. مطلب رئيسي الغاء البرلمان، مطلب ثانوي الغاء مجلس المحافظات. اذا كان واحد فاسد او مو فاسد كلها تلغي. رواتبكم، تقاعد، كله يروح، حمايات. انت منتخب من انا انتخبتك. اطلع بتاكسي بالشارع، لا تطلع بحماية. وبس هذا. شكرا جزيلا.